تبدأ كتفينا كتخلص المرحلة الأولى هي التدويرة. المرحلة الثانية باش كتفينا. أي تدلكت. كنت شفت واحد البرنامج تدلكت في مراكش تيديروها حتى تيبنيو بها حتى السكنة. أنا خدم دابا نيت نخدم على الديور دابا نيت. أنا دابا كنخدم اللي بغا يخدم شي حاجة ديال الديور ولا شي حاجة. كنخدم هنا. عندكم شحال ديال الخدمة هنا جالسين مرحبا. بارك الله فيك.
شفتي هذا بغيتي الطاير فيه مزيان هذه زوين كتعلم فيه شي كاين دي جابون اللي تيجاو هذا وسجلونا وعندنا صفحات عندهم تما وفي راس العام وفي الصفحة الأولى هما تيهتموا بالفنون أخي هذا صح. حنا ما تنهتموش بالفنون هما تيعطيو قيمة لداك الشيء. السكر والزيت المسمنات الله